متابعيني، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تمام. اليوم بدنا نحكي عن شخص اسمه عمر، حتى كمان اسمه على اليوتيوبر، يوتيوبر هو اسمه عملاق سوريا. بدنا نحكي عنه شوي. وهلا شو مشان؟ شو مشان؟ راح اورجيكم الفيديو اللي منزله، مقطع منه، واذا انتم حابين روحوا شوفوه. وهلا يلا شوفوه. العار، تعرفوا شو يعني قمة العار؟ قمة العار عم تصير باليوتيوبر السوري، يعني عن جد قمة المهزلة، والله العظيم قمة المهزلة اللي عم تصير هون باليوتيوبر السوري خصيصا. يعني شو مشانكم؟ يعني نكبتوا ام اللي خلفوا ابونا، شو مشان؟ يعني انتو شو مشان؟ يعني انا خالصين بدي اجي تصير فترة معي هون ابقى اتحمله. يعني هسه كل واحد عامل لي حاله شغله. بسم الله الرحمن الرحيم. فاضي وبكبكه من ورا الشاشات، شو مشان؟ شو مشان اللي نفضكم؟ يعني شو مشان؟ شو مشان؟ وبعدين معكم انتو بعدين. اتمنى شوي العقول تكبر، يعني من اللي عمره 25 وفوق اللي عنده قنوات يوتيوب، اتمنى يعني يكبر عقله. يعني ليك يا عمار، انا ماني ضدك بهذا الشيء، حقك تحكي، بس ما تحكي قدام الناس هيك، انه قدام العالم تخلي اللي بيسوى واللي ما بيسوى يحكي علينا. ما بيصير، نحن اولاد بلد وحدة واخوة، ما بيصير تحكي مع الناس هيك. تحكي مع اولاد بلدك فيك تحكيهم بالخاص، تحكيهم بشي مكان ما حدا بيشوفك، مش ضروري تشوف الناس كلها مشان اللي بيسوى واللي ما بيسوى يطلع لسانه ويحكي علينا. فهمت علي شلون؟ انا ماني ضدك يا عمار، فهمت ولا لا؟ بس انتبه تاني مرة ما تعيد هالشغلة، okay؟ انا ما اشوف، انا ما يعني بهذا الشي معك انه على المساعدات وشي معك، بس يمكن يعني حالتهم كمان سيئة، ما بتعرف. يعني هلا ما تشوفوا انه على الانترنت والله متصور لابس ثياب جدد، يمكن ما معه غيره. ما تفكر انه والله هذا اذا متصور لابس ثياب مناح معناته هذا معه مصاري كتير حتى يدعمه، يمكن يلا معيش حاله، ما بتعرف. وهلا الله يهديك يا عمار، الله يهديك، وان شاء الله اخر فيديو نشوف منك هذا انه فيديو هيك اولاد بلدك. عيب، نحن اخوة، بنكون اخوة، لازم بالعكس انت اذا بتشوف حدا بيحكي عليهم انت بتدافع عنه. والله يهديك، الله يهديك على الخير. ويعني كنا لو فينا بنساعد بنفدي سوريا بدمنا وبرواحنا. هلا شو مشان الاشتراك؟ شو مشان ال like؟ وصلوا لي هالحلقة هي لل50 like مشان ولا شبكن. اهم شي الاشتراك ودعم. وهلا على راسي احلى اصدقاء والله، ودخيل ربكم. بدكن شي؟ والله اذا بدكن شي يعني بفديكن بعيوني. قولوا لي اذا بدكن شي. شو مشان؟ شو مشان؟ شو مشان بدي روح عالشيشان؟ بدكن شي؟